ويا welcome ب vlog اسبوع كامل من حياتي كعشرينية مشهورة عندها diss. بس قبل ما نوصل لل diss خلونا نرجع شوي لورا. ال vlog اعزائي ببلش من هاي اللحظة. اليوم وعلى الساعة 6 تحركت من بيتي لطريقي للجامعة الهاشمية بالأردن لأكون المقدمة والمتحدثة الرئيسية ب TEDxHU. كثير كنت متحمسة، خصوصا مع هال suit الحمراء اللي طاقعة لكم إياها. المهم رح أترككم هلأ مع شخصيتي الثانية عشان تشوفوا الإبداع في الأداء. تحية كبيرة بالبداية وشكر كبير للفريق الرائع، العمادة، ال sponsors، وحتى كل الجهود اللي ورا الكواليس. وشايفين ال4 سنين اللي أخذوني لأعمل أول 100,000 متابع، أنا عملت 1,000,000 متابع ب4 شهور. كل هاد إني قررت إني أسمع للصوت اللي قال لي أنت بتقدري. شوفوا، إذا ربنا خلق فيكم صوت كان يحكي معاكم أنتوا بتقدروا، أنتوا رح توصلوا، أنتوا رح تنجحوا، صدقوه. ربنا ما خلقه على الفاضي، ربنا خلقه هناك لسبب. ربنا بيحاول يوجهكم على مكان انتوا ممكن تكسروا الدنيا فيه، بس احنا بنخاف. بهذا العمر اللي انتوا فيه تتلبكوا، خافوا من المجهول، من نتائج غير معروفة. بس أنا اليوم موجودة عشان أحكي لكم إنه أنا سمعت لهذا الصوت، أنا سمعت لاختلافي. وبعد يوم طويل مليان إبداع وحب غمرتوني فيه من أول اليوم لآخره، ما أظن إني عبرت لكم كفاية قد إيه أنا بحب أشوفكم حدا حدا، نفر نفر، على الواقع، وأسلم عليكم ونحكي مع بعض. فهذا small reminder إني أنا كتير بحبكم وكتير ممتنة إلكم وكتير بحب أشوفكم لما تيجوني على الواقع. ورغم كل الطاقة اللي شحنتوني فيها، طاقتي خلصت صار لازم إني أروح. بعد ما خلصت من TEDx رجعت انطلقت لألحق أعالج ما أتلفه الزمن أعزائي والمونتاج، ال desk لأنه مع الكعب والوقفة وشنطة السفر اللي لسه بتستناني، أنا متأكدة إنه فقرات ظهري رح تعتزل الملاعب. وصلت المطار وهلا رحلتي رح تطلع بعد تقريبا نص ساعة. وهل أنا عن جد YouTuber لو إني ما حذرتكم أنا وين مسافرة وين رايحة وأعملكم suspense، حتى لو أنا حاطة البلد اللي رايحة عليها بصورة العرض؟ كمان روحوا على ال comments اكتبوا لي وين حزرتوا الآن. هاي أول رحلة إلي بحياتي بكون معتمدة فيها 100% على حالي. مبسوطة كتير، متوترة كتير، بس برضه بنفس الوقت متحمسة. الحمد لله بعد بوقت قصير وصلت بسلامة، وشوفوا شو كان عم يستناني. شوفوا قد cute. وأظن إنه بحلول هذا الوقت وهذا الطريق بين معكم أنا لوين سافرت. خلوني أحكي لكم دبي بالليل، wow. طبعا أنا هلأ وصلت ميتة تعب، مكياجي كله انصهر مع إنه الدنيا مسا، يعني أنا واصلة بالليل، بس مع هيك كثير شوب. ليس إلا تعالوا أورجيكم الغرفة اللي رح أقعد فيها هاي الأيام. so بيجي عنا مطبخ، صالون، و wait، هي الغرفة، وهذا الحمام الله يعزكم. وهون بتيجي بلكونة خفيفة لطيفة بدي أورجيكم إياها، ما في طاقة أفتحها. so هاي ال view تاع البلكونة، حبيت، very nice. هاد أول أوتيل رح أقعد فيه، وبعد يومين رح أرجع أغير واحد تاني، بس حبيته صراحة، it's actually very nice. تتأهل معانا، حبيته. بس ميتة تعب، مش قادرة اللحظة اللي أقعد فيها وبس أنام، يعني مش مصدقين قد ايه it was a long week. يعني ما ضل اشي جد ما صار بهذا الاسبوع وبهذا الشهر تحديدا. يعني انا يا ما عندي ولا اشي يا كل اشي مع بعض. فعشان هيك عم بعمل لكم vlog خفيف لطيف زي وقت المليون على الانستغرام اللي حيصيروا مليونين by the way. جهزوا حالكم، احتفالاتنا قائمة. تعبانة، مش لازم اعمل هاي الحركة. سمعتوا صوت بطني؟ لازم اكل على السريع. اظن اني رح اكل وانام واكتفي بهذا الحكي لليوم، لاني امبارح قدمت TEDx وما نمت، لاني رجعت عملت شنطتي، يا دوب نمت ساعتين، صحيت رجعت زبطت الشنطة، زبطت اموري، طلعت، وهلا حرفيا قعدت وانا عشرينية عندي desk. فهلا رح شو؟ رح ننام. تصبحون على خير. Oh hi guys، welcome back اعزائي بفيديو جديد. نهارنا جميل، صباح مشرق ومشمس اعزائي. امبارح كانت الطاقة a bit down لاني كنت تعبانة، تعبانة مش من السفر ولا لانه نفسيتي تعبانة، تعبانة من حمل اللي انا شايلته اني انا اخليكم كل يوم فخورين فيي اكثر من اليوم اللي قبله. اعزائي هذا الاسبوع عدوا على ايدكم، كان عندي event بدنا اياكي قوية، كان تكريم لدوري كداعم النساء على منصات التواصل الاجتماعي. واحد، اثنين، قدمت لكم اداء أكثر من رائع ب TEDx مع الجامعة الهاشمية بالأردن. كنت أنا مقدمة الحفل وأعطيتكم اللي حضروا كانوا مبهورين أعزائي قد إيه أنا حاطة لكم جهد بإلقائي وبفقرتي وبالحفل كامل. غير هيك تكرمنا ب TEDx كمان. اليوم كمان صباح الخير، احنا في دبي. الو، كثير مبسوطة وصحيت اليوم هيك مشحونة لانه اليوم كمان عندنا Creators HQ، لازم نروح نحضره، لازم هلا نتجهز مع بعض وحركات. اي في كرسي هون. اتوقع انا ما بتغير، يعني هذا الطبع ما بتغير حتى لو كنت في دبي. اللي حط فيي هالقد طاقة انه اليوم ضايلي حرفيا 2000 متابع. شوف بلشت ادمع، ما بدي ادمع. ضايلي 2000 متابع ونوصل مليون هون. وبحس مليون اليوتيوب كثير كانت اصعب من اول مليون على الانستغرام. هسه بدي امسح دموعي وارجع لانه هاي دموع فرحة. مسحنا دموعاتنا، دموعاتنا، دموعي انا. بس I think كل حدا هون عم بتاثر بهذا بهاي اللحظات، لانه المليون كثير اخذت وقت. المهم هذا مش احتفالنا. جهز لكم فكرة كثير حلوة للمليون، ان شاء الله انها تعجبكم. احتفال هيك صغير مني، وكل هذا اللي عم نعمله اليوم بهذا الاسبوع كان بمناسبة احتفالي بمليون متابع على يوتيوب، لانه لما وصلنا مليون على my انستغرام حجزت فيلا كاملة واحتفلنا فيها. حبيت المليون هاي المرة تكون أنا وإنتو ونغير البلد، مش نحجز فيلا، نغير البلد. Okay، so هلا حطيت اغراضي والميك اب مشان شو؟ مشان نقعد ونجهز مع بعض. هي حطيت الميك اب هون، الاظافر، انا حابة اليوم اركب هدول، اورجيكم اياهم. هدول برضو جبتهم من SHEIN على فكرة، they're very cute. فهدول حنركبهم اليوم، وهي ال makeup، perfumes، وكل هاي الامور. وهلا we're gonna have fun together. Are you ready? Wait, wait. حرجع هون بس وانا جاهزة. حلوة صح؟ Let's go. اول ما نعود وش نقول؟ ما قدرتش احكيها لاني هون. لا إيه أه. And that's أعزائي for the makeup. ما عليكم من المايك اللي نازل من التليفون، بس ما جبت الكاميرا. استنوا أعطيكم هيك بالواجهة. How is the makeup؟ فنانة أنا المفروض أكون makeup artist. المشكلة إني ما إلي خلق. لو إلي خلق احتليت العالم. وأعزائي هيدا أعزائي ال final look. لبست هاي ال suit ال jeans، بيجي طقم مع بعض، it's so cute. هي الشعرات بس انه هيك سحلوا شوي، ال makeup، ال outfit نار. حطيت عليهم هاي الشنطة، حسيتها it's cute. وهلا لازم نطلع عن جد انه كثير تأخرت. ف وانطلقنا على event Creators HQ اللي بيجمع اغلب صناع المحتوى من كل مكان حرفيا. Test test test، اسمي زوزو ورغد، ورغد مضيعة الميكروفون تبعه. Test test test. Run. لا لا. هو كان الاساس. لا يعني ممكن العالم كمان تختلف معي، بس انا بلشت. خلوني اقول لكم انه قد ما كان في صناع محتوى حرفيا ما كان في اكسجين، يعني كمان صانع محتوى بنموت من ال explore. كيف بس كوميديا وهيك واجواء. Oh hi guys، welcome back. اسمعوا مت التعب، كثير جوعت، فروحت روحت تقريبا على اخرها صراحة، بس I'm happy انه رحت، كثير انبسطت. كان ملتقى لاغلب صناع المحتوى، شفنا بعض وهذا الحكي كله، ف it was nice. بس انا ميتة جوع، واحزروا احزروا بس احزروا انا شو رح اكل. اعطيكم hint، انا حاكل هلا اكتر اشي انا بحبه بالعالم. جاهزين تشوفوه؟ وصيت اول اشي الاغراض اللي بدي اياهم. اوه جاهزين؟ بالاردن، بدبي، بالمريخ، بالهند، هذا هو اكلي المفضل. جبت معاه كمان نفس الملكة. النكهة، احنا ما عنا النكهة هاي اللي هي نكهة الاندومي الرامن هذا، لقيتها بدبي. اروح اعملها وارجع لكم. طبعا انا رجعت، بس صوتي ضل بالمقطع اللي قبل شكله، لانه بكل ثقة بحكيها انا YouTuber نسيت اشغل المايك لما بلشت اصور. فرح تلاقوني هون بحكي في موضوع مبين انه كتير مسلي صراحة، واخدتكم معاي، مشيتكم واخدتكم على الشط وعملت لكم اجواء رومانسية، لحد ما اكتشفت وانفقست هاي الاجواء بانه شنطتي كانت مفتوحة طول الطريق وكل الاغراض واقعين مني على طول الطريق. فرجعت دورت عليهم غرض غرض زي الهبلة. المهم okay so هلا رجعت على الاوتيل، مش عارف شو قصتي يا جماعة، بس كثير عم بتعب، مش منطق، احس حالي نسوين بالاساور. كثير عم بتعب. هاد واحد، اثنين، مش عارفة بكرة ايش بدي اعمل بالجدول. خلص قررت بكرة يا حيكون الصبح سباحة dolphins او بطريق، وبالليل حيكون قرية عالمية. المفروض هاي ال plan. هلا شو؟ بحط راسي على المخدة، احاول انام عشان تزبط جدول بكرة وما يخرب زي اليوم. ف let's go. و hi guys، اسمعوا، اليوم هو اليوم الثاني، ما طلعنا من الاوتيل لانه كنت كثير متاخرة ولازم كثير اعمل اشياء اليوم، فاجيت على حديقة دبي. wow اسمعوا شكلها كثير حلو. جهزوا حالكم انه تنصدموا ايش هاد الجمال. wow طلعوا ما شاء الله قد المنظر حلو. كثير حابة المكان، كثير حلو مع انه كثير شمس وانصهار، بس المنظر، الورد، يا احلى وردة هون. بسرعة احكوا مين، استنوا لازم اكون رقيقة وانا احكي لكم مين احلى وردة هون. مش انا، مش انا، شخصيتي هاي. شوفوا شوفوا هاي عم ترقص. انا مذهولة يا جماعة. wow cute زي تبع روبونزل، حاسة حالي بديزني لاند. اعجبني جدا جدا جدا. اسمع بس دخلت سريعا اشتري شو طاقية لانه دمار، يعني خايفة يصيبني ضربة شمس. حاليا تحكي معكم المكسيكية وعد. cute، حاسة حالي كتير راسي كبير. مشكلتي مع الطواقي قصة. في هاي كمان غير هديك بس مش عارفة. شفت هدول كتير عجبوني فجبتهم as a gift. في الذهبية كمان، جبت إلي this one. كيف طاقيتي؟ حلوة صح؟ أجواء. مبدئيا الناس هون كثير لطيفة صراحة. أعطاني كمان magnet تاع الثلاجة عن الحديقة هاي for free، هيك هدية cute. اسمعوا، مع انه الشمس كثير قوية، يعني مبالغ فيها قد قوية، بس المكان كثير حلو كثير. انا جاي كثير بكير عشان ما يكون في عجقة واقدر اصور لكم. شوفوا wow، شوفوا السنافر. سنفور احمق، وين بدي ادور لكم عليه؟ استنوا راح اصور عنده. cute. تعرفوا انا يمكن هاي اول مرة راح احكي هذا الاشي بهذا الفيديو، بس كثير مبسوطة اني رحت لحالي عن جد. هيك عم بستمتع جد باللحظة كاملة. It's different عن جد لما تروحوا مع حدا تكونوا انتوا لحالكم، كثير بتفرق جد. فهمت شو قصدهم انه لازم الواحد يسافر ولو مرة لحاله. شوفوا هاي قرية السنافر. Let's go. يا سنفور احمق. انا سنفورة طبعا، بدي اشوف زملائي السنافر. ما احلاهم، cute. شرشبيل، شرشبيل الشرير. هي بسبوسة، شوفوا هيها. wow هاي الحديقة أحلى من حديقة تركيا أمرجان أظن أو أمرجان. طلعوا ما أحلاهم، مستحيل قد cute. طبعا أي حد بيشتغل هون كرهني، أي حدا إجا هون اليوم معي كرهني. عم بخلي الكل يصورني. أنا ما عندي رهاب اجتماعي. في صورة بدها تتصور مش عارفة كيف. في صورة هون بدها تتصور لازم أي حدا. اسمعوا هلا طلعت، مش عارفة المايك شغال، مش قادرة أشوفه من الشوب. طلعت على حديقة الفراشات، هي حديقة بس بتشوفوا فيها فراشات. It's so cute، فهم جنب بعض فقررت اروح عليها. هي ال entry تبعها وهلا رح نفوت. كان في كرتون واحنا صغار، اكتبوا لي اياه بال comments، كان عن فراشات وهيك بعالم قصر واميرات وبرقصوا عشان يفوزوا. Never mind انه ليه برقصوا، بس انه حكوا لي والله اسمه، كنت كثير احبه. شوفوا احلاها. So cute. عربية. ما أذكاهم. شوفوا كيف بتقعد، ما بتخاف، قد إيه حلو. بدكم تكونوا كتير friendly، كتير رقيقين. friendly أنا عندي إياها، رقيقة ما عندي إياها. بس نصيحة صغيرة فانوسة هالقد هيك شكلهم حلو، هيك حلو حلو. ما تطلعوا eye to eye عليهم لانهم كثير بخوفوا. هدول حقيقيين، هدول مش fake، هدول فراشات عايشين. Wow، experience 10 out of 10، تقييم صريح. ايه هربت. بتعاني المسكينة. بدها تثبت حالها. ارفعي راسك لفوق. ايوه. شايفين؟ شكلها زي الصرصور. ضل خلاص. ايه. تاخذون معك اسهل. عن جد thank you، يعطيكم العافية. كثير مبسوطة اني اجيت صراحة، كثير حلوة 10 out of 10. واكتشفت اني انا من وقت تركيا كثير بحب اتعامل مع الحيوانات، فهلا حنروح من هون ونروح نشوف بطريقة. وشيكت على اليوتيوب by هيك بالصدفة عشان هم يعملون subscribe. هلا وصلنا مليون، ساعة واحدة ودقيقتين هلا وصلنا أول مليون على اليوتيوب. قبضت مشاعر، مش عارفة شو أحس، مش عارفة أضحك ولا أبكي، بس إنه اسمعوا هلا وصلت، هو المكان تاع البطريق بالمول، بمول الإمارات مش دبي مول. نشوفهم هلا ويمكن أعمل shopping خفيف، بس المشكلة لازم أسيطر لأنه كمان عندي بدي أروح أسبح اليوم، حفلة عندي اليوم، بس إلي يومين بس عم بخلص الشغل اللي علي وما عم بطلع، بس عم برجع بنام، فقلت لا هاي المرة بدي أستغل اليوم من أوله عن جد. Here we are. اوه هاي وصلنا، قطعت my tickets وهلا بدي اروح اخذ gloves وطاقية وكمان اشي للتليفون مشان اصور فيه. This is included? Okay, this one. هلا نختار شو طاقية او this one، صح؟ شو رايكم؟ حبيت هاي انا. نجرب مقاسها. صغيرة هاي. هلا هي دخلت بس هي يعني عصرتني عصر. نشوف إذا الأكبر بشو أحسن. استنى. Okay هاي اجت على راسي منيحة صراحة، بس مش عارفة أنا كثير حبيت هاي. آخذ المريحة ولا آخذ اللي أنا حبيتها؟ قرار ممكن أندم عليه. رح آخذ هاي. So أنا أخذت ال premium. ال premium هدول كلهم بعطوكم إياهم، بس ال gloves أنتم بتشتروهم إذا بدكم هاي النوعية. في نوعية تانية أحسن. Cute. هلا هندخل ونلبس. ودخلت غيرت عشان أجهز حالي وأقدر أفوت، لأنه حرفياً الحرارة تحت الصفر. الأفضل ما أعرف بقد عشان أفوت. So penguins are monomorphic, which means both male and female have the same physical appearance. The only way to tell the gender of a penguin is actually DNA test. You do the DNA test, then you know who's a boy, who's a girl. Flamingos and macaws also the same. Okay, like I said, they're monomorphic, so no physical difference between them. طبعا خلوني أشوف البطاريق وأقعد معاهم وحتى ألعب معهم كمان، بس كان ممنوع التصوير وقت اللعب، فرح أترككم مع هدول الصور يقنعوكم إنه البطاريق أجمل كائنات عايشة على هاي الأرض بعد مستر سيمبا. بعدين رجعت ألعب بمدينة الثلج النار اللي هناك، واللي لازم تروحوها إذا زرتوا دبي. طبعا صار في حوادث بسيطة لا شيء يذكر، طلعت عايشة الحمد لله. بعد ما تخلصوا بيعطوكم hot chocolate بكاسة بتكون بسكوت، فحرفيا بتاكلوها بعد ما تشربوها. I know crazy. مش البسكوت، لا أنا، لأنه مش منطق أشتري كل هاد ب5 دقايق بس. اسمعوا، كنت بالمول وشفت the cutest بنتين بالعالم. ونحن شفنا cutest girl ever. قديش بتشوفوها هيك بال social media، بس هي بالحقيقة كثير هيك funny. وحلوة وحلوة يعني so much والله. Thank you كثير والله. اسمعوا، they made my day. They're very cute. ولما شفتهم كثير انبسطت. ونحن كمان والله حبيبي. ما باركتوا لي اليوم وصلنا مليون على اليوتيوب. عن جد شفتك نازلة امبارح بالليل. Congratulations. كثير والله، they made my day honestly. بعدها رجعت على الأوتيل، غيرت، زبطت حالي لأطلع على القرية العالمية. طيب، so بعد ما رجعت من المول اشتريت كم شغلة. This was one of them. لبسته، غيرت، وهلا رايحين على ال Global Village. هي قبالي بالضبط، ف stay tuned لانه عندي هون فكرة لوصولنا للمليون حابة اعملها هون. شوفوا، هي اول اشي لمحته. هلا رح نروح نقطع ال tickets. ودخلت كتير أماكن هناك، دخلت مغرب، سعودية، عراق، الصين، وحتى دخلت مصر. خليني أحكي لكم، مصر دائما مميزة. تحيا مصر. Let's go home لاني انتهيت خلاص. حناخد البضاعة، الحاجات اللي اشتريناهم، ونغادر الميدان. Let's go. طبعا في كثير اشياء في سوريا، في كوريا، بس ما لحقت اروح عليها، في امريكا، في كثير اشياء بس انا ما لحقت، حتى في امارات كمان بس انا ما لحقت. واللي بده يجي عليها بده يكون يعني مفضي بحس يوم كامل ودوبه يلحقها، بدها اكثر من جيه، فاهمين؟ It's cute، بس بدكم تكونوا فاهمين انه هي اغلبها اسواق اكثر ما هي culture كاملة. يعني أنا كنت متوقعة إنه في فعاليات وهيك، لا، أغلبها أسواق. يعني بده يجي يشتري أشياء من البلد، okay، يعني في show خفيف كذا خفيف، بس إنه أغلبه mainly هو بس أسواق. Okay، عشان تكونوا فاهمين قبل ما تيجوا. Hi guys, welcome back باليوم الجديد. اعزائي، اليوم رايحين نسبح، so I'm not wearing makeup مشان نروح، حتى انه شعراتي سدلتهم زي ما هم، انهم حيخربوا، يعني what's the point؟ فنروح نسبح، we're gonna have fun، والمكان كتير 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 حلو. بعدين عندي يوم عجقة، عندنا بودكاست لازم اروح عليه مع حكمة، رح تكون الحلقة بتجنن، stay tuned. ولازم اعمل check out من هذا الاوتيل، اعمل check in باوتيل تاني، wow، حبة حبة. اليوم رح نروح نسبح. هلا الساعة هلا 8، 9 هلا الساعة، بدي اروح اسبح للساعة 11، ارجع الاوتيل تبلش كل هاي الحفلة، ف let's go. اسمعوا، بعد ما وصلت على الاوتيل طلعت ناسية اواعي السباحة، ناسية الشنطة كاملة، فبدل ما ارجع نص ساعة على الاوتيل هروح على اي محل قريب هون واشتري swimwear، لانه مش عارفه كيف نسيتهم. كنت مبسوطه وفخوره بحالي انه وصلت على الوقت، كان لازم اخرب اشي ما بزبط. بعدين جبت الأغراض، جهزت حالي، وشوفوا ما أحلى المكان اللي راح أسبح فيه. كان خيالي وكتير حلو. وبس خلصت أخذت shower سريع وانطلقت بسرعة لأنه عندي بودكاست. اسمع، أنا متأخرة كتير على البودكاست فغيرت وهي رايحة. برضو هذا الفستان اشتريته امبارح، كان المفروض اعملكم فقرة unbox، لبستهم كلهم. اسمعوا، هلا خلصنا حلقة بودكاست بتجنن مع حكمت. رائعة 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 بجد. حكمت، شو رأيك فيها؟ انت بتجنن شوي. شايفين؟ بتحكي حكي مش طبيعي، مش طبيعي. في حلقة نار لازم تحضروها أول ما تنزل، المفروض تنزل بعد قد ايه من اليوم؟ اسبوعين وشوي يعني. بتلاقوها بتجنن، لا تنسوا تروحوا تحضروها. حكمت. واشتراك كمان عندي. لسه بدي اقول لك، قول لهم اعمل لهم subscribe. Subscribe عندي الي بالقناة. وعند حكمت. بدي دعم الشعب الاردني كلياته والشعوب العربية كلها. كاملة subscribe. نشوفكم وين؟ بالبودكاست. Bye bye. بعد ما خلصت تصوير انطلقت على الأوتيل الثاني، وشوفوا ما أحلى، وشوفوا ما أحلى الغرفة، من المطبخ، من الغرفة، من ال view، كل إشي كان حرفيا خرافي. والحلو إنه كان قريب على كل إشي كمان. طلعوا view الغرفة ما أحلاه. طبعا هاي النافورة اللي بترقص مع ال music، في music برا. تعالوا أورجيكم شكلي. so هاي انا ما عملت لكم unboxing للاغراض بس لبستهم. so اشتريت هذا البنطلون، هاي البلوزه، هاي الشنطه، ال shoes شوزي، الاكسسوارات اكسسواراتي، لكن اشتريتهم ولبستهم. فما في فقرة unboxing لل shopping لاني عم بلبس كل اشي. كيف بس لبس نار صراحة، outfit صيفي بحت، خصوصا انه هاي الاشياء هلا trending وهيك، ف cute، we like it، we like it، we like it. كان لازم ارجع واغير، وهلا رح نروح ناكل لاني فارطه جوع، على بالي اكل ستيك. رايحين ناكل ستيك. ممنوع تشوفوا الغرفة لانها كتير شوب، كتير شوب، كتير كركبه. ف we like it، I look good. هلا وقت الاكل، عندنا كمان فعاليات بعد الاكل، stay tuned عشان تشوفهم كلهم سوا. okay let's go. الجو اليوم اخيرا اخيرا حلو، الواحد شو اليوم الواحد بيقدر يمشي. هلا وصلت اخيرا اخيرا قادرة اصور لكم وانا بمشي بالشارع. تخيلوا حلمي كان بسيط امشي بس. انا كثير بحب المشي، بس هون الجو شطب واتلاف جد. فاليوم في هوايات نفس. اخيرا وصلت، هو باوتيل هلا دخلت، اسمه Swiss Cottage. وقعدت على الطاولة برا مع انه في كتير جوا، بس انا حابة كتير الجو اليوم فرح نقعد هون. وهي وصل الستيك، it looks so yummy، كثير مبين زاكي، متحمسة اجربه. فيلا نبلش اني فرطة جوع. بتعرفوا هون شو في اشي عن جد غريب؟ انه ما في ثقافة انه تيجي لحالك. اكثر من حدا بس ادخل احكي له انه just one، بيستغربوا انه one. Wow قد زاكي، wow غريب صراحة. توقعت انه هون من اكثر الاماكن اللي بيتقبلوا هذا الاشي وعادي عندهم، بس لا، لما تقولوا لهم انه لحالكم بيرجعوا يقبضوا عليكم. just one one والله. بحس بعيد دبي حتى لحالي لاني جد انبسطت فيها. بس تيجوا هون، هذا حكي جد من قلبي يعني، مش انه بس بحكي هيك، لا بس تيجوا هون في اشي فيكم هيك shifts، بتحول فيها سحرها صراحة، جد حلوة. والبلد فيها فرص جد كبيرة بتغير حياتكم. هاي أول مرة بس مش آخر مرة. وجبتي كتير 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 زاكية، بتمنى وانتم بتحضروا فيي وجبتكم انتم كمان تكون زاكية. هلا جينا على دبي مول مشان نشوف جوا الأشياءات، وكمان مشان أشوف الأكواريوم. ف رجلي وجعوني فاجيت بدلت واشتريت هذا البوت. هو اصلا للناس، هو فيه arch support وهاي الاشياء كلها، فبريحوا كثير الرجل، وانا ظهري كثير وجعني فاجيت جبته. عجبني هذا، شوفوا قد غريب، شوفوا قد cute، they're nice، غريبين بعدين. وكملت shopping خفيف لطيف لحد ما وصلت الأكواريوم، بس ما دخلوني. ليه؟ لأني تأخرت وأنا مواعيدي مواعيد عرب. كانوا رح يسكروا مع إني شارية ال ticket، بس ما دخلوني. جيبتي وفلوسي بكوا بالزاوية. بعدين صراحة دخت من التعب والصرف وروحت. صباح الخير، هاد هو صباح اليوم اللي بعد امبارح، اللي بعد امبارح شو؟ المهم كثير حابة اني صحيت على هذا المنظر، wow تفجير. بس هات احط هاي عشان تقدروا تشوفوا من غير ما يكون exposure كثير قوي. اليوم حيكون هادي relax، ما في كثير اكشنات، حيكون اغلبه off camera. فحابة صراحة اكون مرتاحة، مش ماكلة هم، حابة اليوم يكون رايق، انزل امشي، اخذ هيك نفس هادي. فاظن انه حيكون off camera حتى ما راح اصور. بس حورجيكم هلا الاغراض هيك اللي اشتريتها سريع سريع. صراحة انا نصهم استخدمتهم او لبستهم، بس راح اورجيكم اللي بيطلعوا بوجهه. okay so من سيفورا جبت ال setting spray تاع Huda Beauty، بس هذا ما جبته الي، جبته ل my friend. وجبت الي ال powder تبعتها وال foundation الجديد تبعها. They look cute فبدي اجربهم. حكولي انهم مناح، بس I will tell you اذا جد مناح ولا لا، ف stay tuned. هلا عنا شريت من On Cloud my shoes. هلا امبارح شو صار معي؟ اني انا كنت ماشية بهدول، هدول flat. انا للي ما بيعرف عندي مشاكل في ظهري، كثير توجعت لدرجة انه رحت اشتريت shoes من عندهم، هم كثير مريحين للرجل، وحتى ال arch support اللي هون عملوا لي اياها custom made، يعني الي حسب رجلك. بتروحي هناك بيعملوا لك scan وهيك وبحطوا لك اياها. اريح اشي بالعالم، definitely رح البسه اليوم، كثير صراحة مريح. هذا ال shoes هو جديد نازل، شوفوا كثير عجبني، قلت لكم انه عجبني هناك وفعلا اخذته، كثير حبيته. okay، هي هات كمان جبت من وقت بطريق، جبت هذا البطريق اشتريته عشان يذكرني بال experience، كثير حلو حبيته كثير. جبت كمان هذا الكريم، هو mango butter، صراحة it's so cute، ريحته بتجنن. وجبت مقشر، وهدول للجسم مش بس للايدين، تمام. وجبت كمان كريم للايدين. جبت كمان من MAC ال setting spray تبعهم هاد، it's cute صراحة، فجبته كثير بيساعد. اوه شوفوا هدول قد ايه cute، هدول الصور من ال Snow City تاعت البطريق، قد ايه cute، شو اعلاهم. انا طبعا صاحية من النوم، انسوا صوتي، بس شوفوا هاي اول صورة، هاي ثاني صورة تصورت مع بول وموناليزا. They were so cute. برضو هدول المنتجات للأظافر، بينظفوا الأظافر، بخليهم يلمعوا، blah blah blah. فجبت منهم تنين، أو بالأحرى لا ما جبت منهم تنين، أخذت واحد و the other one أعطوني إياه gift. البنت الكتكوتة اللي كانت واقفة هناك she knew me وصارت تحكي معي وهيك، فقالت لي إنه هذا gift إلك، ف she's so cute, if you see this thank you. عطر من صدفة I guess their name، برضو كانوا كتير لطيفين صراحة، كتير أعطوني gift. هلا بورجيكم. اشتريت عطر ثمين منهم الكميت، هدول I bought them، وباقي الأشياء شوفوا how cute أعطوني إياهم free gifts ومعاي، they were so cute، فكتير حبيتهم. By the way عطورهم جد حلوة. أعطوني عطر للجسم، للشعر. هاي شايفين هاي تعطيرة، أورجيكم إياهم زي هيك بيجوا هدول تعطير للجسم للشعر ومسك وهاي الاشياء. They're so cute، كلهم مغلفين، مش حابة افتحهم صراحة، بس العطور جد حلوين. انا اخذت واحد الي واحد لوالدتي، والباقي they're gifts منهم الي، ف they're so cute عن جد. اشتريت هاي الشنطة عجبتني صراحة كثير فاشتريتها، so cute، بحسها عملية وبنفس الوقت بتزبط للأشياء ال formal، ف that's that. أهل البلد هون كتير كانوا لطيفين معي صراحة، جدا جدا جدا، فتجربتي كانت معهم جد حلوة صراحة. اشتريت ميك اب كمان. من أشياء الميك اب اللي شريتها من NYX اشتريت هذا ال plumper وهاد ال lips oil، it looks cute. و شريت تاعون الحواجب اللي كثير بثبتوا الحواجب، عرفتوهم، حبيت اجربهم لانه ما عمري جربتهم قبل، ف that's for makeup. اشتريت هاي البلوزة it's so cute، اشتريتها مع الفستان الابيض اللي شفتوه مع البلوزة البيضة تاعت امبارح والبنطلون الجينز، اشتريت معهم هاي. اشتريت كمان تذكارات من هون لأهلي و my friend. اشتريت هاي بأكثر من لون، يعني اشتريت منها هاي إلي ذهبي وهذا اللون. okay باقي الاشياء يا لبستها يا حطيتها بالشنطة، فكثير صعب الاقيهم، بس هذا اللي كان حوالي. كثير حبيت ال shopping، كان خفيف لطيف، ما قدرتش اخذ راحتي كثير لانه كان كثير لازم اعمل اشياء بنفس اليوم، بس منيح انه ما اخذت راحتي يعني اكثر من هيك. خلاص خلاص انا اصلا ما معي وسع بشنطتي ومش عارفه وين بدي اروح بكل. خلوني اروح اشوف شو بدي اعمل بدمار الغرفة اللي انا فيه حاليا. Wait، بعرف شو ال wait بدنا نعمل بعدها، بس wait. طلبات 1806. 1806. Yeah. Okay. ما تحكوا لي عن هاد ال view، احكوا لي عن هاد ال view، هاد ال view الصح يا جماعة هاد. أنا لما اجي دبي نحفانة كيلو، واحد قد ما بمشي وبتحرك، اثنين ما بعرف ليه ما عم باكل هون. تشورز كثير زاكي. عم بجرب ما عم باكل. على تركيا مع اني ما حبيت الاكل بس كنت كثير اكل. بتعرفوا دايما بستغرب من الاشخاص اللي ما بحطوا مسمقات وهم بياكلوا، ما بحبوا، خصوصا كبنات احنا ما بنحب نورجي ان احنا بس بناكل كثير او بناكل عادي بشكل طبيعي زي اي حدا. انا ما باكل طبيعي، انا باكل اكثر من الطبيعي. انه ما بعرف ليه في تصور معين انه البنت لازم تكون تاكل خفيف، اكلها بسيط. لا انا مو مبين علي مكيودة، بس انا باكل كميات نار شرار. هلا رح انزل امشي بعد ما اكلت بيتزا. واليوم هو آخر يوم بدبي. صحيت بكير، طلعت على المطار، والحمد لله كانت رحلة كتير بسيطة وسهلة علي. رجعت عند أهلي وناسي. ونصيحة سريعة، وطوا الصوت بسرعة. Hi hi ماميشكا، I miss you. تعال سيمبا هون ببهدل. سيمبا بوسة، سيمبا بوسة، سيمبا. طب بدي أروح، يلا bye bye. Love you. وإذا مفكرين إنه بس انبسطت بشوفة أهلي وسيمبا بتكونوا غلطانين، لأنه بنفس اليوم اللي رجعت فيه صاحبتي قالت لي تعالي عندي كتير ضروري وخوفتني، فأنا رحت أشوف شو فيه، والضروري طلع إنه هم فاجئوني بوصولي مليون على اليوتيوب وفرحوني فرحتين. وهيك بتكونوا قضيتوا أسبوع كامل معي. احكوا لي إذا عجبكم، إذا بدكم فلوجات أكتر لأعملكم إياهم. لا تنسوا تعملوا subscribe، وأنا بشوفكم وين وكيف بالفيديو الجاي. Love you، bye bye.